ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يا يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده ان شاء الله معانا كده فيديو حلو جدا جدا. هنفرش بقى الشقة ونصبين كده الحيطان علشان العيد. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم وعلينا بالخير ان شاء الله. زي ما انتم شايفين كده. طبعا خدت اليوم كده من الايه من البدرية كده عشان كده بقى ايه في الصبح وكده. زي ما انتم شايفين كده انا هنا ثواني يا ليل. انا هنا شلت الستارة وحطيتها كده في الغسالة وهغسلها طبعا وهطلعها من الغسالة طبعا زي ما انتم متعودين. ما تاخدوش بالكم لسه دي مية معدنية جايباها عشان لولي. اللهم صل على النبي. كنت بقول ايه؟ زي ما انتم متعودين طبعا انا بغسل كده على طول الستارة وبعلقها. حطيت هنا شوية من كلوركس وحطيت أوكسي جل. وأحط برضو كده ايه ربع كوباية كده من الاريال عشان أنا عايزاهم ايه يزهزهوا كده وينوروا والريحة كده ايه ترفرف في الأوضة. عايزة أقول لكم لما بعمل الحركة دي الستاير هتشوفوا طبعا في الفيديو. بتبقى كأنك كوية. أنا أول مرتين تلاتة كنت بغسلها بصراحة كنت بنزلها تتكوي. لكن من ساعة ما أنا بقيت أغسل بصراحة ما اتعودت إن أنا أغسلها وأنشرها وأفرشها على طول بتودي يعني الفطارة في حتة تانية بتبقى مفرودة. مش بحب بقى بصراحة أغسلها وأطبقها وأشيلها مثلا في الدولاب. لأ أنا بسيبها كده أو بشيلها أحطها كده على جنب في أي مكان. وأول ما أجي خلاص بقى أنا همسح الأوضة آه، أغسلها وأعلقها كده بتطلع زي كأنك كوياها بالظبط. باحب بصراحة برضه ما انشرهاش على الحبل عشان ما تلمش تراب الكلام ده كله فبانشرها على طول كده باعلقها. عايزة اقول لكم بتبقى ريحتها جميلة وجميلة جدا. جيت بقى هنا همسح طبعا الأوضة عشان أفرش فرشة العيد. كل سنة وانتم طيبين. عيد الأضحى المبارك. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم بالخير يا رب ويعود علينا بالخير كل الناس يا رب. جيت هنا بقى ايه التسريحة عندي. عايزة اقول لكم بجد بجد من ساعة ما اتجوزت ما عملتهاش وحياة ربنا زي ما بكلمكم. يعني ما عملتهاش اللي عاملة يعني ايه اللي هو مثلا ايه بشيل مثلا الحاجة ارصها كده. لا اول مرة اروق الادراج. اول مرة اروق كده التسريحة من جوه. عايزة اقول لكم الادراج مبقاش فيها اي حاجة بس ليالي كده ما شاء الله. من ساعة ما كبرت وهي ايديها بتفرك في كل الادراج الضرفة بتاعت المطبخ كده يعني. بس كده جيت هنا بقى فتحت كده التسريحة من جوه وكنت ما بحطش ايدي فيها خالص بجد. كنتش بحط ايدي فيها خالص. كنت احط مثلا الحاجة وارجعها كده على طول مكانها. ما كنتش بروق. قلت ايه بقى بيني وبينكم يعني متدارية مش باينة. قلت لا ما بالك بقى ايه النهارده اعملها كده عشان اخش كده دخلة العيد كده بايه بالروتينات بقى والحاجات ايه كل حاجة متستفة كده مكانها. جبت لسه جايبة السبراي ده. عايزة اقول لكم بجد تحفة تحفة تحفة. ما فيش في الصراحة يعني في جماله وبيثبت. انا كنت جايبة الواحدة ب50 جنيه. حلوة جدا جدا. انا بصراحة متعودة يعني من وانا في بيت بابا على طول كنت بجيبه كده وعلى طول يبقى في الشنطة بتاعتي وريحته نفاذة جدا. بس كده نضفت كده بقى الرف الاولاني ده بتاعي والرف التاني ده بتاع جوزي بس برضو بتاعي. عايزة أقول لكم الرف أهو ده بتاعه اللي أنا حطيت فيه البرفانات الرجالي ده. بس برضه بصوا أنا الرف بتاعه أنا واخدة أصلا يعتبر التسريحة كلها. هو يا عيني مش واخدة الإيه البرفانات ديت. عايزة إن شاء الله لما أنزل أجيب برضه برفانات ليه لأن هو إيه البرفانات كلها. كل البرفانات دي من ساعة جوازي. عايزة أقول لكم ما جبتش برفانات إلا اللي هما الاتنين البينك دول لسه جايباهم لما نزلت السوق وكده. بس كده اقعدي يا لولي. جيت هنا بقى كده لشنطة الميك اب ده عشان انا كنت عند ماما ولسه راجعة فكنت واخداها لو مثلا نروح مناسبة نروح اي مكان فببقى واخداها معايا. رصيت بقى كده بصوا مقتحمة يا حول الله يا رب. والله مقتحمة لو شاف الموضوع ده هيزعل جدا. بيقول لي انا سايب لك رفين وانت رف ما تاخديش الرف بتاعي. المهم خلاص كده رصيت كده اول رفين زي ما انتوا شايفين. وهنزل برضو على الرف التالت بتاعنا والليالي احط لها الزيت احط لها الحاجات بتاعتها. ليه كده تلزقي ايدك مش كده غلط يا لولي؟ طب انا مش هديك البنتين وحياة ربنا. ماشي. بس كده نضفت برضو كده جبت الجالونس كده ومسحت
عايزه اقول لكم الحته او الفانيلا اللي انا ماسكاها دي قطن، كانت بتاعت لولي وانا مش عايزاها، فقلت بدل ما ارميها المع بيها المرايه. بصراحه بتبقى حلوه جدا لما بلمع بيها كده المرايه. بس كده خلاص، وكده رصيت التسريحه من جوه، بس ما خدتش وقت. عايزه اقول لكم ان انا كنت مسرعه الفيديو عشان هو طويل جدا جدا. خلاص كده التسريحه خلصت من جوه. لا مش عايزه، لا كليها انت. جيت بقى هنا، هي بقى ايه، بتقف على الجنب اليمين من عند التسريحة، او البوف بتاع التسريحة. استني، او البوف بتاع التسريحة، وتطلع تفرك وتطلع اليمشطة وتطلع الفرش وكل حاجة منزلاها في الارض. جبت بقى انا كده الدرج يطلع كل حاجة ملهاش لازمة فيه. عايزة اقول لكم ان انا كنت رصة اصلا بقالي مثلا اسبوعين كده، كنت مروقاه ومظبطاه، بس هي ايديها بتفرك كده في كل حاجة. خلاص كده رصيت برضو الدرج. عارفة ايدك لو جت عند الدرج ده تاني هضربك. ماشي ماشي. انا عندي مثلا ايه، اخش المطبخ، بعمل اكل او اي حاجه، فاقول ايه خليها قاعده في الاوضه. اخرج، يعني لسه الموضوع ده حاصل معايا امبارح، خرجت لقيتها جايبه علبه الكريم ومفضياها ودعك ايدها ومبهدله التسريحه والمرايه يعني. اما مثلا بسيبها كده يعني كده او انساها فبتبهدل لي الدنيا. الخاتم اللي هو اللي انا وريتهولكوا دوت، كنت لابساه ساعة جوازي. رصيت كده برضه زي ما انتوا شايفين، دي شنطة المجوهرات بتاعت المجوهرات، خدوا بالكم من الكلمة دي. جيت هنا هرص بقى المحافظ والحاجات ديت. اي حاجة في الدرج ملهاش لازمة انا هطلعها، عشان انا عايزة اروق الدنيا كده، تبقى الدنيا هادية مفيهاش كركبة كده. تمام. عايزاكم بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وعايزه منكم كومنت حلو ودعوه حلوه منكم ليا، وتشجيع كده ايه ليا باللايك. تمام كده تمام كده، عشان انا بتعب جدا في الفيديوهات دي. عايزه اقول لكم بس المرايه دي كان في الخطوبه جوزي كان جايبها له، جايب لي اللي هي العلبه بتاعت المجوهرات على اساس ان انا احط فيها دهب. تمام. انزل بقى على الدرج التالت. طبعا ليالي المؤذية فاتحة اللي هي الخلة دلقاها كلها في الدرج. قلت لكم بقى ايه، هسيب ارصها بقى براحتي وبعد كده هرجع تاني. حطيت بقى كل الفرش بتاعت الميك اب، البخور، الحاجات ديت انا احطها في الدرج ده، مثلا الخيط الاظافر، كل الحاجات ديت احطها في الدرج. المكنة دي بتاعت جوزي، وبرص بقى ايه كده الدنيا. هو برضو ملوش يا عيني في الادراج دي كلها الا المكان بتاعته، المكن والحاجات بتاعته، وكلها اصلا شايلها في الدولاب عنده عشان ما يكركبليش الدنيا. مش حاطه لها الا ده عشان يبقى قدام المرايه. خلاص كده، وحطينا بقى البخور، وبحط ملمع برضو الخشب نفس الكلام، بصوا في نفس المكان كده. خلاص كده خلصت. والدرج الرابع ده انا حاطه فيه علاج بتاع لولي، فانا كنت لسه مروقاه فعشان كده ما فتحتوش. جبت بقى هنا المفرش كنت غسلاه ورصيته كده زي ما انتوا شايفين. هرص بقى التسريحة. والله زي ما بقول لكم انا رصيتها من هنا، والقشطة فضت لي ايه، لولي قامت قلبة كل الكلام ده في الارض. كانت هتكسر علبة الاي شادو ديت، وعلبة الروجوجو كانت برضه هتكسرها، بس الحمد لله لحقت نفسي رحت شايلاهم. حطيت بقى الاسبري الجديد، طبعا الجديد اللي شلنا ورنا. حطيت بقى الاسبري الجديد. طيب هنمشي بس استنى. حطيت بقى السبراي الجديد، وحطيت قلم الروج والرجو والبرفان. ده كده ايه الحاجات اليومي كده اللي انا بستخدمها. وجبت بقى الزرعة الحلوة دي عشان تدي كده روح للغرفة، عبال ما ان شاء الله لما انزل السوق واجيب زرع اخضر كده املى بالشقة، لان انا بحب الزرع جدا. خلاص كده كانت التسريحة خلصت، وبوريها لكم برضو من جوه هي زي ما انتوا شايفين كده اهي زي الفل. وخلاص كده، والإدراج برضو، والمراية دي اتمسحت اللي هي فيها اللمبات. كده بقى ايه نستقبل العيد كده بحب ونظافة وما فيش اي كركبة. عايزة اقول لكم ان انا مش بخلي اي حاجة ملهاش لازمة. ليه؟ علشان ما تبقاش الشقة مكركبة والكلام ده، مش بحب كده بصراحة. جيت بقى هنا، شلت كده اللي كنت شايلة الكفر اصلا، كنت شايلاه وغسلته وهفرشه زي ما انتوا شايفين. غسلته بصراحة لان انا من ساعة ما جبته انا ما غسلتوش.
من ساعة ما جبته ما غسلتوش خالص، فدي كانت أول غسلة. بصراحة ما كانش في وقت، وتاني حاجة كنت سافرت ورجعت وكان دخلة عيد وكنت عايزة أفرش، فالدنيا كانت متدربكة بصراحة شوية. خلاص كده فرشت، طلعت بقى. تعالوا بقى أقول لكم على الطقم دوت نستقبل بقى بالعيد. الطقم الأحمر ده جديد، أول فرشة أفرشه معاكم. بصوا عايزة أقول لكم طلعت هنا كنت هفرش الأول اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. كنت هفرش الأول طقم السرير، قلت لا أنا غبية، لا ما أطلع أفرش الستارة الأول بعد كده طقم السرير. غسلت بين الستارة وطلعتها على طول من الغسالة على الشباك، علقتها. وهنا كده كان حوالي الساعة 12 الظهر، قلت لها أخلص كده إيه حاجتي بدري بدري كده، حاجة الصبحية أو حاجة البدرية منسية. وفعلا بجد والله عايزة أقول لكم عملتها وخلصتها مثلا في حوالي مثلا ساعة أو ساعتين، لأن أنا سبنت الحيطان ولمعت الدولاب ولمعت فوق الدولاب، وبصوا خربت الدنيا. حطيت بقى الطقم الأحمر ده، عايزة أقول لكم أول مرة أفرشه بجد وكان حلو جدا. مش لايقة على البيوت. أنا من الناس إني بحب مثلا أحط الفرش السجاد كل الستايل اللي بيبقى في الأوضة يبقى لون البيوت. فطبعا مش هيبقى جايبة أنا مثلا عندي 12 طقم ولا 13 طقم هيبقى لونهم بيج زي البياض وكده. فبصراحة قلت لا يلا مش مشكلة أفرشهم وإيه خلاص، يعني عبال ما أجيب غيرهم. دول عندي لسه طقمة كتير جدا جدا جديدة لسه ما فرشتهاش. حطيت بقى الطقم السرير الأحمر ده استقبل بالعيد. وهفرش بقى الخدادية ونستقبل العيد. يا ليلة العيد أنستينا. خلاص بقى هفرش بقى الأوضة وكده خلاص. بظبط بقى أنا إيه بحب بقى إيه السرير. عايزة أقول لكم الكفر حلو وكل حاجة، بس أنا نفسي في كفر أقوى من ده. بس أنا بقول لكم إيه خلصت خلاص. بس عايزة أجيب كفر يكون يعني اللي هو بصوا قطن 1,000,000%. متخيلين ازاي؟ عايزة يعني كفر ما ينزلش الملاية. ده بصراحة حلو، بس أنا عايزة واحد أقوى إن هو إيه يشد كده الملاية شدة كده. طبعا فاهمين انتوا طبعا. خلاص كده فرشت بقى السجادة. طبعا أنا ما غسلتش السجاد لأن السجاد عندي نضيف زي ما انتوا شايفين، مفهوش أي حاجة فيه. يعني بصوا زي ما انتوا شايفين نضيف كله. لو غسلت ان شاء الله يعني ابقى اغسل اللي هي الصغيره ديت اللي محطوطه فوق الكبيره، اللي هي اللي على الجنب اليمين ديت. ايه لولي؟ لولي انت كنت نايمه هنا صح؟ لا لا مش هنحط زيت. هتحطي زيت فين؟ لا في ايدك. لا انا لسه حاطه لك زيت الجونسون، حاطه لك في ايدك شويه كده ايه تاخدي شاور واحط لك. جيت بقى هنا اللحظات السعيده بقى، كنت خلصت خلاص الاوضه وشلت الغسيل كله وحطيت بقى في الغساله الغسيل ولميت كل حاجه متعلقه على الشماعه كده مطربه او حاجه فغسلتها. والمفارش دي طبعا غسلتها. جبت الفازه ديت حطيتها هنا، وحطيت هناك اللي هي اللي اسمها الفازة اللي هي بيقولوا عليها بيضة يعني. فحطيتها كده هناك وكده. كنت خلصت الروتين بتاعي النهاردة. هشغل بقى ايه هقفل الشباك وهقفل الباب وهشغل التكييف وهنام، لان فعلا اليوم ده تعبت جدا جدا. وخلاص كده ده اسم الله عليكي. ده كده كان الروتين بتاعي بتاع العيد. عايزة بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك، تشجعوني بلايك علشان تعبت جدا في الفيديو دوت. في كواليس كتير جدا جدا ما حبيتش احطها لكم. طبعا التصبين والكلام ده، فحبيت يعني ايه اقصر كده الفيديو شويه. وبصوا بقى الستاره، عايزه اقول لكم بصوا كانها مكويه بالظبط. حبيبتي ام زدان المتابعه بتاعتي ام زدان ومحمد كنت قايله لي ان انا اظبط الستاره. قولي لي بقى ايه رايك كده في الفيديو دوت. بس ظبطت الستاره هي ظبطتها شويه كده بالدبابيس، حطيت دبابيس زياده وبصراحه فعلا ربنا يخليكي فرقت معايا جدا جدا لما ظبطت الستاره. تسلمي لي يا غاليه، واحلى متابعه في الدنيا ليا ام زدان ومحمد. خلاص كده بس كده ولعت بقى التكييف وقفلت الباب وكنت خدت شاور هنا. ايه ثواني هاخد بقى لولي كده وهخش بقى ايه انام. لولي بقى وهخش انام
عشان تعبت جدًا، جدًا، شغّلت بقى التكييف وأقفل الشباك. طبعًا الأساسي بتاعي المُعطِّر، لازم أرُش مُعطِّر بُصّوا على أي حاجة محطوطة كده على الملايات، على المخدات، يا بجد بقى التكييف بقى مع المُعطِّر مع الشقة نضيفة